35 عام انا كنجمع فيه، مرة 500 درهم، مرة كنحط 300 درهم، مرة نحط 200 درهم، حتى 35 عام ديال الخدمة. 35 عام ضربوها. و 35 عام ضربوها ليا كلشي على ال zéro. كان الحساب ديالي هو هذاك، باقي فيه 168000 درهم و300 درهم. النهار 16 3 رجعت ليه من 3 ايام، النهار 16 3 عطيته 500 درهم وكتب لي في الورقة، ها هي كتب لي 800 درهم. قلت له اش هذا الشيء؟ قال لي راه عندك 300 درهم في ال compte. قلت له واش تتصلي فيه؟ عاد ولا هو قلب الوراق، قال لي كلشي خرج البارح. قال لي بدات بعد من تما كيخرجوا، قال شوف كلشي خرج وسط النهار. مشيت درت شكاية للمسؤولين الشارع مولاي يوسف، قالوا لي ودي ما عندنا ما نديروا لك فلوس، شي واحد مصور لك la carte وخرج الفلوس. والدفتر باش خرجهم؟ دفتر احمر بحال هذا اللي عندي. قلت له والدفتر ولدو هذا اللي عندي. داكشي خرج من عندهم من الداخل عا بيناتهم. قلبتي الكاميرات؟ ما قلبت لا الكاميرا، ما وراو لي لا الكاميرات، لا هاد الفلوس فين خرجت، لا حتى شي حاجة نهائيا. واش شي مسؤول غيجي يقول لك راه الفلوس فين خرجت؟ راه 15 يوم انا ناعس في المدينة بدون خدمة، بدون حتى حاجة، بدون الماكلة، بدون حتى حاجة. ما عطاوني راس الخيط. هاد الفلوس فين خرجت؟ حاليا جاينا من السماء، ماشي مغربي، ما عنديش انا حق في المغرب. واش غتسمح انت؟ ما غادي نسمح. انا راه قدمت شكاية للوكيل الملك، كنطلب منه ياخذ لي حقي. ما هادشي اللي داروا لي المسؤولين راه ما كيديروهاش المسلمين. شي واحد مسلم تاخذ عليك الله واحد حط فلوس، وملي جا قالوا لي ما عندك الفلوس، الفلوس ديالك خارجه. شكون اللي خرجها؟ الله اعلم. المخزن وفر لنا كلشي جميع المسائل.